السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وهذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال. صلوا على الحبيب عليه خير الصلاة والسلام. خرجتكم من الكوزينة وديتكم تحوسوا معايا. كي نروح لبلاصه وتعجبني نحب نشاركها مع خواتاتي باش يدوا وليداتهم ولا يمتعوا عينيهم. هذه البلاصة في برج الكيفان، في دار البيضاء العاصمة. هذا ال parc واسمه Kiddie Park، تلقاوه في ال GPS. ديروا GPS، كتبوا Kiddie Park برج الكيفان يخرج لكم، ولا تقدروا تروحوا له من قهوة الشرقي وتهبطوا عنده في التراموي. بالنسبة للناس اللي جاية من جهة قهوة شرقي. أما من جهة العناصر ثاني تقدروا تركبوا من العناصر وتهبطوا عنده في برج الكيفان. راه parc معروف كامل، l'arrêt تاعو راح يكون معروف. عنده صفحة في الفيسبوك وعنده صفحة في الانستغرام كما كتبتكم في أول فيديو، Kiddie Park تلقاوه. برج الكيفان هايل، تروحوا تدخلوا عندكم الدخلة، الطفل الواحد يدخل يلعب في الألعاب ب100,000. وفي وقت الاختبارات هكذا كيديروا promotion، كيما هنايا ديت ولادي promotion، كي تجيبوا الولاد معدل مليح، يعني الابتدائي يكونوا مدين 9 يفوتوا يلعبوا، والمتوسطة يكونوا مدين 14 يديروا promotion تاع 50%. جيبوا نتوما ال bulletin تاعكم ويعطوكم الخصم، سما تسلكوا غير 50,000 للطفل. هنا كنت نوريكم في les chambres restaurant، هذوك des chambres وين تروحوا تتغداو اذا كنتو حابين تقعدوا وحدكم، وكاين des espaces وين تقعدوا. هنا دايرين لكم ثاني ارتداء الجورب اجباري، ينحوا الاولاد les chaussures تاعهم، يلبسوا les chaussettes ويدخلوا يلعبوا. سما توصلوا ثم الصباح، كما احنا وصلنا الصباح جوية ل11 هكذاك، ما روحناش حتى جوية 5، وكنا قادرين نزيدو، هو يسكر على 12 تاع الليل، على 2 تاع الليل، mais عيينا كنا KO كي حنا كي الولاد بردوا قلوبهم ما شاء الله. جايك شغل مغارة كبيرة فيها بزاف ألعاب، فيها les toboggans، فيها الترامبولين، فيها هذو راهم des trampolines كبار، des tapis trampoline، فيها une piscine de ballons يعوموا فيها الولاد ويلعبوا فيها. Les ballons هذوك هايلين. احسن حاجة انايا كأم عجبتني، كاين les balançoires، كاين دروج تطلعوا فيهم باش تروحوا لمغارات اخرين وين تروحوا، كاين des trampolines، كاين وين يلعبوا ال foot، كاين وين يلعبوا ال basket. هنا في وسط المغارة هذه بعد كاين وين واحد البلاصة دوك من بعد نصورها، كاين جاي toboggan en même temps، كاين واحد الرودات يطلعوا فوقهم ويزحلقوا بهم، هايلين هايلين يا روعه ما شاء الله. توصلوا ثم يلعبوا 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 حتى يكرهوا، هو يعني الولاد ما يكرهوش بيناتنا، قد ما ديروا لهم ما يكرهوش. كاين espace الفوق ثاني وين تاكلوا، كاين ال restaurant، وهنا قدامه كاين وين يلعبوا الاطفال الصغار. عندك تسلكي 50,000 لل bébé تاع عامين حتى 3 سنين ولا 4 يكونوا صغار، و les parents دايرينهم 30,000. بصح انا ما خلصتش، دخلت مع بني بلا ما نخلص. دايرين ثاني مصلى هنايا، مصلى تاع النساء، وكاين ثاني مصلى تاع الرجال. دايرين حاجاكم les sanitaires، les toilettes gratuits، دايرين و propre ثاني. هنا كان عبد الله يطلع في الدروج، خليته يطلع parce que عييت وانا طالعه وهابطه. شوفوا هذا ال toboggan اللي كنت نحكي لكم عنه، جاي toboggan كبير، تحطي الروضة تهبطيها من تحت وتطلعي فوقها. وهنايا تاع الاطفال الصغار كي يلعبوا، كاين غير حوايج هكذاك خفاف، فيها أرجيحة، فيها طونابيلات، فيلوات، فيها les ballons، فيها بزاف صوالح هايلة تلعبين تكرهي وليداتك، يشبعوا لعب، يعني حتى يكرهوا باش تروحي. بالنسبة للاسعار تاع المأكولات انا جاتني normal، يعني ماشي زايدة بزاف كيما برا، غير شوية هكذاك اضافه خفيفة. كيما les pizzas كاين من 50 حتى 80,000، les sandwichs كاين تاع 30 حتى وزيد الفوق، ال Vita jus ب5000 هذاك الكبير، الماء ب6000 القرعة. يعني هنايا ما قالوش est-ce que تجيبوا الماكلة معاكم normal ولا لا، لا ما استفسرناش اصلا. كنا رحنا على جال ساعتين لقينا رواحنا قعدنا la journée. يعني الولاد ما شبعوش، قد ما لعبوا قد ما عجبتهم. اللي عنده طفل حركي ولا ي investi مرة في الوقت هكذا كيديه. يdéfouler vraiment على قلبو، يعني يجري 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 وما يتعبوش، نهار وهما يجروا وما يكرهوش. هذا المصلى تاع الرجال صورت لكم من الفوق. كما قلت لكم les prix، les tarifs تاع الحوايج تاع الماكله، يعني normal جاتني raisonnable par rapport البلايص هذوك اللي ديما زايدين شويه. Déjà في العاصمه كلش زايد. وثاني كاين واحد les jeux هكذاك تاع الكبار، كيما هذوك تاع ال boxe، كيما كاين ثاني هذوك les voitures اللي يركبوا فيهم، وكاين ثاني ال karting. ال karting لقيناه مسكر، ما على باليش راك دايح بالك في الليل ولا ما سقسيناش، parce que déjà جينا غير على جال الاولاد. الكارتينغ هذاك تاع الاولاد كبار، جات تاع 14 15 16، روح لهيه. هذا الفيديو تاع اليوم ان شاء الله يكون نال رضاكم. ما تنسونيش بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس ويصلكم كل جديد. سلام.